إيه وبعدين ما حجاج هذا ما حدا برد، عندي 100 دجاج وما في واحد منهم راد علي. وماله هذا طبل الدنيا عادك، شو اللي بده اياه مننا هذا؟ وقروشنا السنة. ايه وبعدين انا شوف شو ماله هذا مجنون. انا بدي بيض مش فاضية. يلا يا جماعة يلا خلينا نشوف المجنون شو بده. والله للعن ابو المليح فيك يا قوادات، والله للعن ابو المليح فيك. يلا قدامي قدامي، يلا قدامي على الخم عشان اعرف ساهم معاكن، قدامي على الخم يلا.